انت لا ما تعرفش، انت كي تسكر البرلمان تفلس البلاد. هاني نعلم فيك، راهو الاتفاقيات المالية متعلمهم انا عملت 28 قانون يا محمد، مش تعرف انا وياك، راهو نعرفك تحب البوليسيه والنقابات الامنية وانا نحبهم زاد، انا نحبهم. لا انا ما نحبش السفارات، لا ما عندي حتى علاقة بحتى سفارة، واضح؟ رد بالك كان تفرج في التلفزة برشا راهم يكذبوا عليك. ولو كان جات عندي اي حاجة راك لقيتها في فيسبوك صباح وليل، نشعلوا شعلين البارح واليوم وغدوه. ريت هذايا قل وانا درس سياسي ولا صحافي ولا واحد في تونس ينجم يعملها، نعمل هكا من فضل ربي سبحانه. باهي، وما نعملش كيفك نمشي نسمع في كل مرة طرف واحد، نتحداك انت و10 ملايين الشعر ريتها نبطل المحاماة ونبطل الدنيا الكل. انت مش في بالك باش تعمل معايا interview باش تخرجني كراكوز في الواحد ويفرحوا بيك الجماعة. malheureusement تحت نظيف. شكون الجماعة باش يفرحوا بيك؟ باهي ما عليناش، نرجعوا قلت لك في اطار انا توعيت لك في.